يما فدوة دخيلك لا. والخيانة بقاموس نجم معناها الموت. يعني انا ما صدقت جتني فرصة اطلع منها فلوس على مود الجنسية وشيء. شنو قال لك؟ المقطم؟ كل اهل المنطقة يعرفون انه انت يتيم مو لقيط. علاقتي بأصيل مو علاقة محامية الموكل مالتي. أصيل، اصحى وشغل عقلك وياي ولا تخلط الامور. انا الدنيا داستني دوس. مو كل شيء نتمناه يصير. احب واحب كل من يحب. لا تريد تصير رجال لازم تقتل شخص واحد على الاقل. قلت لك طلع بسرعة. انا مجبور، انت جابركم. المتمرد على MBC العراق وعلى شاهد. رمضان يجمعنا.